بونجور سلام لو اهلا بيكم في اول حلقات ملعب الموت. اسف جدا على الغياب اللي طال اكتر من سنتين. انا لو كان بايدي كان في فيديوهات تنزل على القناه من شهرين مش من سنتين بصراحه. بس الحمد لله الواحد كان محطوط في كميه ضغوطات وخد كام دروب كانوا كافيين ان هم يدمروا الواحد اصلا، ولغايه دلوقتي الواحد بيتعافى منهم، بس الحمد لله على اي حال. فقلنا كفايه خلاص ولازم ننزل فيديوهات. دي ما كانتش ضربه البدايه. ضربة البداية كانت فيديوهات تانية متخطط لها ومكتوبة وهتتصور وهتنزل إن شاء الله في وسط الحلقات. فعشان ما نطولش عليكم أكتر من كده، يا ريت اللي لسه مش عامل لايك ينزل يعمل لايك دلوقتي عشان خاطر مش هيبقى فيه ريتش، واللايك دوت هو اللي بيعلي الفيديوهات، يخلي أكبر عدد من الناس تشوف الفيديو. وتنزل تعمل اشتراك لو أنت لسه مضاف لينا جديد، ويقرا في كومنت في آخر الفيديو. وأي لينك من أكونتات السوشيال ميديا الخاصة بيا هتلاقي اللينك بتاعها تحت في الديسكربشن. فيلا بينا نفصص دوري ابطال افريقيا ودوري المجموعات، ونشوف الكونفدراليه برضو دوري المجموعات والكونفدراليه والفرق المصريه وضعها ايه. ويلا بينا المجموعه الاولى من دوري ابطال افريقيا، المجموعه اللي كنا كلنا كاهلاويه، مثلا ايوه واحد اهلاوي، كنا كاهلاويه بنتفرج وحاطين ايدينا على قلبنا اللي خلاص الاهلي فيها اولى. فكنا خايفين ان يجي مع المجموعه ديت المجموعه اللي فعلا نار نار، واللي ملهاش ممكن تكون خارج توقعات الكل، واللي ممكن تكون فعلا هي لغاية آخر جولة بنشوف فيها تنافس، واللي ممكن بوينت هو اللي يغير مركز المركز. مجموعة اللي بتضم سان داونز ومازيمبي، وبتضم بيراميدز الفريق المصري اللي في المجموعة دي، وبتضم فريق اسمه موازيبو. المجموعة ديت هي اللي هيكون عليها شغل كتير قوي، والمجموعة اللي عليها العين من باقي المجاميع. أي نعم في مجاميع تانية قوية زي المجموعة التالتة اللي فيها النجم الساحلي والترجي، لكن المجموعه دي انا شايفها وكلنا وكذا واحد شاف ان المجموعه دي هي اقوى مجموعه حرفيا. هنقول لكم التوقع بتاع كل المجاميع بس في اخر الحلقه بعد ما نفصص المجموعات ونقول لكم المجموعات اللي شارك فيها مين. المجموعه الثانيه اللي بتضم الوداد وسيمبا واسك ميموزا وجوني كلاسيكي دوت الفريق اللي اول مره اسمع عنه، وعلى ما اعتقد ممكن يكون اول مره يلعب دوري ابطال عشان ما افتيش انا ما اعرفش. فالمجموعة دي إلى حد ما يعني مش صعبة. هنقول توقعاتنا مين اللي ممكن يصعد من المجموعة. المجموعة التالتة اللي هي برضو بالنسبة لي وممكن تكون بالنسبة لناس كتير تاني أقوى مجموعة في دوري المجموعات، المجموعة اللي بتضم النجم الساحلي والترجي التونسي والهلال السوداني وبترو أتلتيكو. مجموعة مش سهلة زي مجموعة الأهلي ومجموعة الوداد، مجموعة فيها برضو فرق مش جديدة على البطولة، فرق اللي هي بتطمح تطلع دورات إقصائية، واللي احنا شفنا منهم السنه اللي فاتت برضه فريق زي الهلال كسب الاهلي على ملعبه، وقعدوا يتنططوا هناك وجم هنا اخروا ثلاثه. منور الزول. يلا بينا على المجموعه الرابعه اللي بتضم حامل اللقب واكتر فريق توج باللقب في القاره هو النادي الاهلي. النادي الاهلي وشباب بلوزداد ويانج افريكانز وميديا ياما باين فريق غاني كده، انا مش عارف، انا اول مره اسمع برضه الاسم ده. ممكن تكون دي فرقه جديده على البطوله، انا ما اعرفش او شاركه قبل كده، ما تهتمتش بتاريخ وتفاصيل. فيلا بينا نقول توقعات الصاعدين من دور المجموعات. توقعاتي للمجموعه الاولى، اللي ناس كتير قوي ممكن يكون يختلفوا معايا فيها او يكونوا مؤيدين لي. انا عن نفسي شايف ان بيراميدز مش هتصعد مجموعه اولى، لان في فرقتين رزلين قوي قوي بمعنى كلمه رزلين. عندك سان داونز وعندك مازيمبي، الفرقتين تقال على ملعبهم بما فيه الكفايه، وشفنا ارقام مازيمبي قبل كده. فانا كنت اتمنى ان بيراميدز يقع في مجموعه اسهل من كده، بس برضو نقول الحمد لله. وممكن الكوره ملهاش كبير، وممكن بيراميدز يقدم اداء غير اللي احنا بنشوفه في افريقيا عامه وممكن يصعد. بس انا بالنسبه لي الصاعد من المجموعه الاولى هو سان داونز ومازيمبي، ممكن سان داونز اول ومازيمبي تاني. المجموعه الثانيه اللي فيها الوداد وسيمبا، هما الفرقتين الاقوى عامه في المجموعه، فهم بنسبه كبيره هم اللي صاعدين. ممكن نشوف الوداد اول وسيمبا تاني، ودوت ممكن يكون الراي الارجح عند الجميع. وبرضه تقولوا لنا في الكومنتات اذا كنتم متفقين مع التوقعات بتاعتي، ولو في اختلاف قول لنا برضه رايك في الكومنت. المجموعه الثالثه، المجموعه اللي بتضم فريقين ليهم برضه تاريخ في دوري الابطال، النجم الساحلي والترجي، وفي برضه فرق زي بترو اتلتيكو والهلال، فرق الى حد ما مش سهله اللي احنا متوقع. بس انا شايف ان من وجهه نظري ممكن يكون النجم والترجي، وممكن يكون بيترو اتلتيكو ليه دور ثالث، انا ما اعرفش برضو. انا على ما اعتقد الترجي والنجم الساحلي او بيترو اتلتيكو، بس نقول الى نسبه اكتر مثلا نسبه 70% اللي هتروح للنجم الساحلي. ممكن يكون الترجي اول والنجم الساحلي. المجموعه الرابعه اللي ان شاء الله النادي الاهلي يصعد فيها اول، وبالنسبه لي الكفه الارجح انها تصعد مركز ثاني هيكون شباب بلوزداد.
بس هل يا ترى يانج افريكانز ليها رأي؟ ممكن نشوف في اخر نهاية دوري المجموعات ان يانج افريكانز هي التاني؟ زي ما قلت لكم اكتبوا في الكومنتات توقعاتكم، لو انتم متفقين اكتبوا متفقين يا مو، واللي عنده اختلاف يقول لنا الاختلاف بتاعه ايه. ومن دوري ابطال افريقيا يلا بينا نطير على الكونفدراليه. الكونفدراليه هنتكلم عن الفريقين المصريين اللي مشاركين فيها وهم الزمالك وفيوتشر. فيوتشر زي ما صرح مسؤولين كتير من نادي فيوتشر قال لك احنا وقعنا في اصعب مجموعه في الكونفدراليه، واحنا شايفين ان هم واقعين مع اتحاد العاصمه وسبور سبورت والهلال الليبي. فان شاء الله المصري يكون حليف فيوتشر ونطلعوا صاعدين من المجموعه الاولى اتحاد العاصمه وفيوتشر. المجموعه الثانيه من الكونفدراليه بتضم الزمالك وسجرادا وسورفيني وابو سليم الليبي، مش عارف هم كانوا قصدهم يسموه محل شاورما، جت معاهم اسم نادي، ما علينا. في المجموعه دي ان شاء الله الزمالك المصري يصعد اول وسجرادا يصعد ثاني، ده من توقعاتي. وبكده نكون عرضنا معاكم دور المجموعات دوري ابطال افريقيا، وقلنا التوقعات بتاعتها، وعرضنا المجموعتين اللي مشارك فيهم فرقه مصريه وقلنا التوقعات بتاعتهم. يا ريت تقولوا لنا رايكم تحت في الكومنتات، وتقولوا التوقعات متفقين معايا ومختلفين معايا. اشوفكم الحلقه الجايه، دمتم بخير.